صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومول لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي، والخود ما لطربا من فعل هذا الرجل، فوالولت والولت ولي ولي يا ويللي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالمقلي، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بي أنا في أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دن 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 لي، والطبل طب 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 لي، طب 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 لي، والرقص قد طاب إني، والسقف سق سق سقني، شوا شوا وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح ملل في مللي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقلي، إلى لقاء ملك معظم مبجلي، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدملي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلي، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصلي، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبلي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.